علاوي عندك 200 سؤال اريدك تجاوب عليهن بدقيقة واحدة. شنو يا معود يا هو انا بحكي بسرعة، يلا اسال. صح ام خطا؟ انت تخاف من الصرصره؟ شنو يا معود كل هذا طولي وكل هذا جسمي وانا اخاف من الصرصره؟ اي صحيح اخاف من الصرصره. صح ام خطا؟ صاحبتك حلوة؟ لا يا معود وينها حلوة، هي هاي الزرقاء امها احلى من عندها. صح ام خطا؟ متابعينك ما يخلون لايكات؟ اي هاي طرقاعه ما يدوسون لايكات، ما ادري ليش حاطين عقرب ما ادري شنو. الو هاي العوبه، اقول لك اهلك وين يردون يسافرون؟ اقول لك استر علي. هاي العوبه يا المخبله، انا شو مسوي لك واستر عليك؟ وجه العقروقه. لا حبيبي الدولة راح يرحونها اسمها استر علي. يا بنت الثوله ولك اسمها استراليا، خرب شرف اذا ابقى بالعراق. من تريد تشتغل ويسألونك شو اسمك انت؟ اسمنا علاوي، لقبي عليوي، اسم ابوي ما اقول لك. زين سؤال، 3 في 3 يساوي 10، صحيح لو لا؟ لا غلط، يساوي 7. زين ايش كم خطوة مشيت من بيتكم لجيت للشغل؟ اقول لك استاذ انا بعيد بيتنا، انا ما اقدر احسبهن ايش كم خطوة. خسرت بهاي السؤال وجواب، انت مبطل اطلع برا. زين ليش خسران؟ ايش سويت اني؟ تتذكر 3 في 3 انت قلت لي 7، هي غلط يساوي 11. ولا كنت ايش قد حقير. خلي لايك. الحقوا وزعوا تمن وقيمه جوز هسه خلص، لو تلحقون لو لا. شلون؟ ليش ساكت لهلا؟ يا باطل يا باطل.